مارك أندريه تير شتيجن تفاحة فاسدة منحت ياسين بونو للهلال وأبعدت بطل ريال مدريد عن برشلونة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسماء عالمية ضاعت من برشلونة بسبب تير شتيجن. أكثر من 10 سنوات مرت منذ أعلن نادي برشلونة الإسباني التعاقد مع الحارس الدولي الألماني مارك أندريه تير شتيجن البالغ من العمر 32 سنة حاليا. برشلونة تعاقد مع شتيجن في صيف عام 2014 قادما من صفوف نادي بوروسيا مونشنجلادباخ الألماني في صفقة قدرت قيمتها ب 12 مليون يورو، وذلك ضمن خطة الإحلال والتجديد في مركز حراسة المرمى بعد قرار الاستغناء عن الأسباني فيكتور فالديز. ولم يكتفي برشلونة وقتها بالتعاقد مع شتيجن فقط، حيث ضم الحارس التشيلي كلاوديو برافو في صيف نفس العام قادما من صفوف الفريق الأول لكرة القدم بنادي ريال سوسيداد الإسباني في صفقة قدرت قيمتها ب 12 مليون يورو. شتيجن وبرافو تألقا في التدريبات فور انضمامهما إلى النادي رسميا ليصبح الجهاز الفني للفريق الأول لكرة القدم في حيرة من أمره وقتها بشأن الحارس الذي سيلعب أساسيا في موسم 2014-2015. هنا اتخذ الجهاز الفني لنادي برشلونة قرارا بأن يكون برافو هو الحارس الأساسي في الدوري الإسباني مع الاعتماد على تير شتيجن في مسابقتي كأس الملك ودوري أبطال أوروبا. الحارسان أبدعا في هذا الموسم وساهما في حصول برشلونة على الثلاثية التاريخية الدوري الإسباني وكأس الملك وأبطال أوروبا. يقرر الجهاز الفني استمرار سياسة التناوب بين الثنائي وبنفس توزيع البطولات أيضا في العام الرياضي التالي 2015-2016. لكن في صيف 2016 هدد تير شتيجن بالرحيل عن برشلونة حال استمرار سياسة التناوب، حيث طلب بأن يكون الحارس الأساسي في جميع البطولات ليوافق مجلس إدارة النادي الذي رأى ضرورة الحفاظ على الألماني باعتباره صغيرا في السن وقتها، بالإضافة إلى قدرته على اللعب بقدمه بشكل رائع وهو ما يناسب أسلوب لعب الفريق الأول لكرة القدم. ونظرا لصعوبة جلوس برافو المتألق وقتها على دكة البدلاء في الموسم بالكامل، قرر الحارس تشيلي الرحيل عن برشلونة في صيف عام 2016 والانتقال إلى نادي مانشستر سيتي الإنجليزي في صفقة قدرت قيمتها ب 18 مليون يورو. وما تلا ذلك كان بمثابة الكارثة على برشلونة، حيث أصبح شتيجن بمرور السنوات نقطة ضعف كبيرة في صفوف الفريق الأول لكرة القدم، كما شارك في جميع نكسات العملاق الإسباني بمسابقة دوري أبطال أوروبا مثل ريمونتادا روما الإيطالي وليفربول الإنجليزي والخسارة المذلة 8-2 أمام العملاق الألماني بايرن ميونخ. وخلال تلك السنوات ظل نادي برشلونة وفيا لمارك أندريه تير شتيجن على الرغم من كل هفواته الكارثية، ما يضيع على الفريق مجموعة من الحراس الكبار وهو ما نستعرضه لكم على التوالي. 1. ياسين بونو. على مدار 4 سنوات وتحديدا من 2019 إلى 2023 تألق الحارس المغربي ياسين بونو في صفوف الفريق الأول لكرة القدم بنادي إشبيليا الإسباني، لكن إبداع بونو الحقيقي مع إشبيليا بدأ في موسم 2021-2022 عندما أصبح أول عربي يحصل على جائزة أفضل حارس في مسابقة الدوري الإسباني. مستويات بونو المبهرة في 2021 و2022 لم تمر مرور الكرام على عملاق إسبانيا برشلونة الذي وضع الحارس المغربي على رأس قائمة تضم مجموعة من اللاعبين لتدعيم صفوف الفريق الأول لكرة القدم وفقا لصحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية. وعلى الرغم من الاهتمام الكبير بضمه في صيف 2022 إلا أن برشلونة لم يتحرك فعليا للتوقيع مع ياسين بونو نظرا لاستمرار الحارس الألماني مارك أندريه تير شتيجن الذي كان يحظى بثقة كبيرة من المدير الفني للفريق وقتها الإسباني تشافي هرنانديز. وفي صيف عام 2023 أتيحت فرصة جديدة لبرشلونة من أجل التعاقد مع الحارس المغربي الذي قرر عدم الاستمرار في صفوف إشبيليا، إلا أن العملاق الكتالوني لم يتحرك لحسم الصفقة بسبب تير شتيجن. ونجح الهلال السعودي في التعاقد مع بونو في صيف عام 2023 بعد أن توج الحارس المغربي بلقبين في مسابقة الدوري الأوروبي مع الفريق الأول لكرة القدم بنادي إشبيليا الأندلسي. إيدرسون مورايش، هذا الحارس البرازيلي الذي يبدع بقميص نادي مانشستر سيتي الإنجليزية حاليا، كان من الممكن أن يرتدي قميص العملاق الكتالوني برشلونة في السنوات الماضية لولا الألماني مارك أندريه تير شتيجن. برشلونة وحسب ما ذكرته صحيفة أوغوغو البرتغالية كان يريد التعاقد مع إيدرسون في صيف العام 2023
2017 يكون بديلا لتير. وقتها كان الحارس البرازيلي ينشط في صفوف الفريق الأول لكرة القدم بنادي بنفيكا البرتغالي، ويحظى باهتمام كبير من عمالقة أوروبا، ما رفع من قيمة صفقته بشكل هائل. وأمام هذه المنافسة الشرسة وجد مجلس إدارة نادي برشلونة عدم الحاجة لصرف مبالغ طائلة في حارس مرمى كان سيأتي للجلوس على دكة البدلاء من الأساس. وفي النهاية نجح العملاق الإنجليزي مانشستر سيتي في حسم صفقة إيدرسون لمصلحته في صيف عام 2017 مقابل 40 مليون يورو. تيبو كورتوا كان يريد اللعب في برشلونة، هكذا صرح خافيير بوراداس المدير السابق للنادي الكتالوني برشلونة عن البلجيكي تيبو كورتوا حارس مرمى الفريق الأول لكرة القدم بنادي ريال مدريد الإسباني حاليا. وأشار المدير السابق للنادي الكتالوني إلى أن الإدارة البرشلونية فضلت وقتها التعاقد مع الألماني مارك أندريه تير شتيجن ليرحل كورتوا إلى تشيلسي الإنجليزي في صيف نفس العام. وبعد 4 سنوات مع تشيلسي تجددت الفرصة أمام برشلونة للتعاقد مع كورتوا في صيف عام 2018، إلا أنه لم يتحرك بسبب شتيجن مرة أخرى ليذهب الحارس البلجيكي إلى ريال مدريد مقابل 35 مليون يورو فقط. وفي الوقت الذي عانى فيه برشلونة من هفوات تير شتيجن الكارثية، قاد تيبو كورتوا نادي ريال مدريد لعديد الإنجازات أبرزها لقبين في مسابقة دوري أبطال أوروبا. أندري أونانا الحارس الكاميروني أندري أونانا هو أحد أبناء نادي برشلونة الإسباني، حيث تدرج في مختلف فئاته السنية، ولكنه رحل قبل أن يلعب أي مباراة رسمية مع الفريق الأول لكرة القدم. وانتقل أونانا في يناير 2015 من نادي برشلونة إلى العملاق الهولندي أياكس أمستردام، حيث لعب في البداية مع فريق تحت 21 عام قبل أن يتم تصعيده رسميا في صيف 2016. وتألق أونانا مع الفريق الأول لكرة القدم بنادي أياكس، خاصة في مسابقة دوري أبطال أوروبا. يرتبط اسم اللاعب بالعودة إلى برشلونة تحديدا في عام 2020. وقتها صرح الحارس الكاميروني لكانال بلس قائلا: إذا أرادني برشلونة سأعود، لا تزال علاقتي جيدة مع النادي، قد قضيت سنوات رائعة في اللاماسيا. لكن برشلونة لم يتحرك فعليا للتعاقد مع أندري أونانا، وفضل التوصل إلى اتفاق مع الألماني مارك أندريه تير شتيجن حارس مرمى الفريق الأول لكرة القدم لتجديد العقد. ومن ناحية انتقال أونانا من أياكس أمستردام إلى العملاق الإيطالي إنتر في صيف عام 2022، حيث لعب معه موسما واحدا فقط قاده خلاله للتتويج بثنائية كأس إيطاليا والسوبر المحلي، بالإضافة إلى الوصول لنهائي دوري أبطال أوروبا قبل الرحيل إلى مانشستر يونايتد الإنجليزي. جيان لويجي دوناروما في صيف عام 2021 وجد مجلس إدارة نادي برشلونة الإسباني نفسه أمام فرصة كبرى لاقتناص واحد من أبرز حراس المرمى العالميين، وهو الإيطالي دوناروما. دوناروما قرر وقتها عدم تجديد عقده مع نادي ميلان الإيطالي لتدخل الإدارة البرشلونية في مفاوضات جادة معه من أجل خلافة الألماني مارك أندريه تير شتيجن. وفقا لصحيفة توتو ميركاتو، وقتها رحب الحارس الإيطالي بفكرة الانضمام إلى برشلونة في الوقت الذي كان تير شتيجن مرشحا قويا للعودة إلى الملاعب الألمانية من بوابة نادي بروسيا دورتموند. الصحيفة الإيطالية الشهيرة ذهبت إلى أبعد من ذلك عندما تحدثت عن بعض تفاصيل العقد الذي سيربط دوناروما ببرشلونة، ومنها حصوله على راتب صافي يقدر ب10 ملايين يورو سنويا. لكن وعلى الرغم من ذلك جدد نادي برشلونة الثقة مرة أخرى في حارسه الألماني لتتحول صفقة دوناروما إلى فريق العاصمة الفرنسية باريس سان جيرمان في صيف عام 2021. ديفيد ديخيا لعدة سنوات كان يتم النظر إلى الأسباني ديفيد ديخيا على أنه واحد من أفضل حراس المرمى في العالم، خاصة في بداياته مع العملاق الإنجليزي مانشستر يونايتد، وقبلها مع الفريق المحلي أتلتيكو مدريد. ديخيا تدرج في مختلف الفئات السنية لنادي أتلتيكو مدريد الإسباني قبل الصعود إلى الفريق الأول لكرة القدم في صيف عام 2009، حيث تألق على مدار عامين كاملين. تألق الحارس الإسباني بقميص أتلتيكو مدريد لفت أنظار مانشستر يونايتد إليه، يتعاقد معه بشكل رسمي في صيف عام 2011 مقابل 25 مليون يورو. وواصل ديخيا التألق في سنواته الأولى مع مانشستر يونايتد قبل أن تشهد مسيرته تراجعا كبيرا في الفترة الأخيرة، حتى رحل عن صفوف الفريق الأول لكرة القدم صيف عام 2023. المفاجأة الكبرى هي أن ديفيد ديخيا ظل بدون أي فريق لمدة عام كامل بعد الرحيل عن العملاق الإنجليزي، حتى انضم في صيف 2024 إلى نادي فيورنتينا الإيطالي. وكان من الممكن ألا يطول ابتعاد ديخيا عن الملاعب لكل هذه الفترة إذا تحرك نادي برشلونة فعليا لضمه إلى صفوفه في أواخر عام 2023، عندما تعرض الحارس الألماني مارك أندريه تير شتيجن لإصابة في أسفل الظهر أبعدته عن الملاعب لأكثر من شهرين. وقتها وحسب صحيفة موندو ديبورتيفو، أراد برشلونة التعاقد مع ديفيد ديخيا مجانا لتعويض غياب تير شتيجن الذي
اضطر للخضوع إلى عملية جراحية لإنهاء مشاكل أسفل الظهر، لكن بعد مناقشات طويلة وجدت الإدارة البرشلونية أن التعاقد مع ديخيا غير مجد نظرا لمطالب الحارس الإسباني المالية الضخمة، ولأن تير شتيجن سيعود كلاعب أساسي فور شفائه من الإصابة. أرناو تيناس. منذ فيكتور فالديز لم تخرج مدرسة تكوين اللاعبين في نادي برشلونة الإسباني اللمسية أي اسم كبير في مركز حراسة المرمى، وهو ما أثر بشكل واضح على الفريق الأول لكرة القدم. لكن كان هناك حارس شاب في الفئات السنية لنادي برشلونة هو الأكثر لفتا للانتباه. الحديث هنا عن أرناو تيناس الذي كان يرى فيه الكثيرون الخليفة الشرعي للألماني مارك أندريه تير شتيجن. المفاجأة الكبرى هي أن العملاق الإسباني لم يستطع الحفاظ على تيناس، حيث فرط به مجانا لنادي باريس سان جيرمان الفرنسي في صيف عام 2023. تضاربت الأخبار وقتها، حيث زعمت بعض التقارير أن اللاعب الشاب طلب مبالغ مالية كبيرة للتجديد، بينما قال البعض أنه رفض أن يكون الحارس الثالث في برشلونة بعد شتيجن وإنياكي بينيا، وأنه طلب أن يكون رقم 2 في الفريق على أقل تقدير. ومؤخرا قرر أرناو تيناس الخروج عن صمته، تحدث عن أسباب رحيله عن نادي برشلونة بنفسه، قائلا لبرنامج كيو ذا جانجز: لم أكن أريد الرحيل، لكن لم يفاتحني أي شخص في الإدارة بشأن التجديد والتصعيد للفريق الأول، ولم يتم تقديم أي عرض لي. وكشف تيناس عن أن السبيل الوحيد الذي كان أمامه للبقاء في نادي برشلونة هو الاستمرار مع الرديف فقط، خاصة أنه تم إبلاغه بأنه لا فرصة للعب مع الفريق الأول، وبالتالي خسر الفريق الأول لكرة القدم بنادي برشلونة واحدا من أهم المواهب في مركز حراسة المرمى، نظرا للاعتماد المطلق على مارك أندريه تير شتيجن في السنوات الأخيرة بشكل غير مبرر. هناك 3 أسماء عالمية أخرى بعيدا عن الأسماء التي تم ذكرها سابقا. هناك عدد من الحراس الذين ضيعهم نادي برشلونة الإسباني من يده، والذي كان من الممكن أن يتعاقد معهم، ولكن دون وجود تأكيدات على تحرك فعلي ضمهم. على رأس هذه الأسماء الحارس الأرجنتيني إيميليانو مارتينيز، الذي أصبح يصنف ضمن الأفضل في مركزه منذ بطولة كأس العالم قطر 2022. مارتينيز لعب دورا كبيرا في قيادة منتخب الأرجنتين الأول لكرة القدم للتتويج بلقب كأس العالم 2022 بعد الفوز على فرنسا في المباراة النهائية، حيث يتذكر الجميع تصديه التاريخي أمام مهاجم الديوك كولو مواني في اللحظات الأخيرة. ويواصل الحارس الأرجنتيني تألقه الآن مع ناديه أستون فيلا الإنجليزي، حيث قاده للتأهل إلى دوري أبطال أوروبا موسم 2024-2025، ومن ثم تحقيق انتصار مدوي ضد بايرن ميونخ الألماني بنتيجة 1-0 وسط تصديه لعديد الأهداف المحققة. وإلى جانب إيميليانو مارتينيز هناك الحارس الجورجي الشاب جورجي مامارداشفيلي، والذي كان من الممكن أن يتعاقد معه برشلونة بكل سهولة في صيف العام الحالي، نظرا لأن ناديه الإسباني فالنسيا كان في حاجة إلى البيع، لكن العملاق الإسباني ضيع فرصة ذهبية أخرى من يده. كذلك يمكن وضع الفرنسي مايك مينيان في القائمة، خاصة أنه انتقل من ليل الفرنسي إلى ميلان الإيطالي في عام 2021 مقابل مبلغ بسيط 16 مليون ونصف المليون تقريبا، وهو صيف نفس العام الذي كان يريد فيه برشلونة ضم حارس جديد قبل أن يتراجع ويجدد الثقة في مارك أندريه تير شتيجن. الآن نستطيع أن نقول بأن القدر وضع أمام نادي برشلونة الإسباني فرصة ذهبية لإغلاق صفحة مارك أندريه تير شتيجن إلى الأبد، والتعاقد مع حارس مرمى جديد يقود الجيل الجديد. شتيجن تعرض للإصابة خلال فوز برشلونة على فياريال ب5 أهداف مقابل هدف ضمن منافسات الجولة السادسة من مسابقة الدوري الإسباني هذا العام، وبعد هذه الإصابة تأكد غياب شتيجن حتى نهاية الموسم، الأمر الذي أجبر برشلونة على إقناع الحارس البولندي تشيزني على العودة من الاعتزال والانضمام إلى الفريق الأول لكرة القدم كلاعب حر. عقد تشيزني مع النادي الكتالوني يستمر حتى نهاية موسم 2024-2025، ومن بعدها قرر مجلس الإدارة البحث عن حارس مرمى كبير لقيادة الفريق الأول لكرة القدم في السنوات القادمة. كل الأحاديث في الصحافة الإسبانية الآن تؤكد أن الاختيار وقع على البرتغالي الدولي دييغو كوستا، حارس بورتو البرتغالي، والذي يبلغ من العمر 25 عام، وتقدر قيمته السوقية ب45 مليون يورو لضمه في الصيف القادم. ويبقى السؤال الذي يطرح نفسه الآن: هل سيتعاقد برشلونة مع كوستا أو أي حارس كبير فعلا في الصيف القادم، أم أن الجماهير ستتفاجأ بتجديد الثقة في مارك أندريه تير شتيجن كالعادة بعد العودة من الإصابة؟ نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد إن شاء الله. كان معكم عبد الرحمن مجدي من قناة 1-2 مع ميكو، والسلام ختام.